خليها ماما ما تكسرهاش اخي. لا لا، مازال ما تعمرتش. Alors نروح نغسل الماعن تاع القهوه. شوفوا واش تكسر لي البنات، يعني جبت لكم واحد، شوفوا كيفاش يجوا ب les sous-tasses تاعهم. ديري فيهم tomates cerises، ديري فيهم، هما مكتوب فيهم tomato، ديري فيهم مايونيز، هريسه، هادو les sauces، du ketchup، الزيت، cornet مرقد، كل وحده واش تحب دير فيهم. معليش، بحر عليه البنات، ان شاء الله كيما يقولوا دا معاه الشر. هكذا نروح ندخل المعناتي في بلايصهم، نشر هاد le tapis. Toujours انا عندي plusieurs، كي ننشر واحد نجيب الاخر اللي ناشف. درت الرغيوه تاعي كما راكم تشوفوا، ونروح نغسل هاد المعنات وهادوما وندخل كل حاجة في بلاصتها. ولادي راهم دايرين حاله. Voilà البنات، اليوم راهم يقولوا بلي شتا. انا الحوايج مازال ما دخلتهمش، مازال ما نشفوليش.